الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا وسيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فبدأ ذي بدء أحمد الله سبحانه وتعالى لكم جميعا الذي وفقكم وأحسن إليكم سبحانه وتعالى وجمعكم بكل شوق ورغبة في هذه المدرسة الطيبة، مدرسة دار السلام، وفي هذه الدورة الشعبانية المباركة الطيبة التي تسعى لبيان وجوب تعلم مهارات اللغة العربية. وركزوا معي في كلمة وجوب، فهذه نعمة من الله سبحانه وتعالى، فتشكر عليها هذه المدرسة الطيبة هذه. إن شاء الله لها مستقبل مشرق وكبير جدا، فأبشروا بالخير، أبشروا بالخير والبركة إن شاء الله تعالى. كما جاء في المثل العربي المشهور: لا تحقرن صغيرة إن الجبال من الحصى. أن الشيء يبدأ قليلا قليلا، ثم إن شاء الله تعالى يزداد ويصير عظيما وكبيرا. الله سبحانه وتعالى الذي ألقى في قلوبكم محبة اللغة العربية ورؤية وجوب تعلمها هو الذي ساقكم إلى هذه الدورة الطيبة. ونحن لابد أن قبل أن نتكلم فيما قد أسند إلينا، وهو موضوع كيف تكون كاتبا، لابد أن نأتي بمقدمات حتى يعلم كل واحد منكم إن شاء الله تعالى، والكلام أقوله لنفسي أولا ولكل شخص هنا حاضر معنا. مقدمات مهمة جدا إذا فهمها الحاضرون جميعا إن شاء الله فإنهم سيقدمون على إن شاء الله التمكن من هذه اللغة. أولا لابد أن نتكلم عن اللغة العربية. كثيرا ما تكون اللغة العربية محط أنظار دورات اللغة العربية في كل البلاد الإسلامية، ومنها باكستان شبه القارة الهندية، يتعلمونها ويقولون لأن لها فضلا عظيما ولأنها مهمة، فلذلك نقوم بإحيائها. هذا في المدارس نتكلم، لابد من إحيائها ولها فضل عظيم، وفضلها في أن كلام الله بالعربية، وأن النبي صلى الله عليه وسلم من العرب ويتكلم بالعربية، يتكلمون عن فضلها وأهميتها وشرفها. لكن الأمر ليس كذلك في الحقيقة، الأمر أعظم من ذلك. اللغة العربية عندما نرجع إلى كلام المحققين، طيب كلام الفضل والشرف هذا تحصيل حاصل، لكن عندما نذهب إلى كلام المحققين المدققين فيما يتعلق باللغة العربية سنرى عجبا وكلاما طيب يغير هذه الفكرة التي هي منتشرة بيننا. آدم عليه السلام، المحققون يتكلمون الآن، آدم عليه السلام لغته التي تكلم بها أولا هي اللغة العربية. هذا بتحقيق من اللغويين والنظر طيب في كتاب ربنا سبحانه وتعالى وسنة نبينا صلى الله عليه وسلم. آدم عليه السلام كما في الصحيحين، في صحيح الإمام البخاري وصحيح الإمام مسلم رحمة الله عليهما، أول ما علمه الله سبحانه وتعالى أن يقول بعد العطاس، بعد أن عطس، أن يقول الحمد لله. الحمد هذه بحرف الحاء والميم والدال قبل الألف واللام، الحمد، ثم لله، لله هناك حرف جر، ثم الله، هكذا بالتفخيم، بتفخيم اللام. يقول المحققون في اللغة لو تبحث في جميع اللغات القديمة والحديثة، طيب آلاف عشرات الآلاف من اللغات، لن تجد في لغة منها كلمة الحمد وكذلك الله. معنى هذا التحقيق ماذا يقول؟ مترتب عليه
أن آدم عليه السلام لم يتكلم بالحمد لله، علمه الله الحمد لله بلغة أخرى، إنما قالها هكذا كما نقولها بالعربية، الحمد لله. ثم أرسله ربنا سبحانه وتعالى الملائكة كما في الصحيحين كذلك في نفس الحديث، وعلمه أن يقول الملائكة السلام عليكم، هذا بالألف واللام والسين واللام والألف والميم. ثم رد عليه الملائكة وعليك السلام، طبعا أشراف الملائكة جبريل عليه السلام وميكائيل وإسرافيل وغيره. هنا السلام عليكم وعليك السلام الحمد لله كلها بالعربية هذه. ثم ما وقع من كلام بين ربنا سبحانه وتعالى وآدم عليه السلام والملائكة تبعا لهذا كان كله بالعربية. فآدم عليه السلام وهو في الجنة في السماء قبل أن ينزل الأرض هو وحواء أمنا حواء عليه السلام، هذه لغته التي نزل بها. فلغة جميع الآدميين لابد أن تفقه هذا جيدا، لغة جميع الآدميين، لا نقول العرب، الآدميين هي اللغة العربية. فالذي يتكلم بالعربية يعود إلى أصله، لأنه لشرفها وفضلها وأهميتها ومحبتها، ونحب العرب كما جاء في حديث مشهور وسنده متكلم فيه، سنده ضعيف ومتكلم فيه بشدة كذلك. طيب فيه فضل. طيب أحب العرب لثلاث، لأني عربي ولأن القرآن عربي ولأن كلام الجنة عربي، هذا فيه كلام في سندي، لكن يأتي في الفضائل لكن لا يكفي. طيب إنما عندنا كما رأيتم في كتاب ربنا عز وجل وفي السنة الصحيحة أن اللغة العربية أصلا هي أصالة لغة بني آدم جميعا. فهمتم؟ هذا تحقيق. بل أنا أزيدكم من الشعر بيتا كما يقول العرب في لغتهم، وهي لغتنا لغة جميع الآدميين. موسى عليه السلام، طيب المحققون من اللغويين عندما تتبعوا التاريخ وتتبعوا كذلك موسى عليه السلام أين نشأ وما الذي وبأي لغة تكلم، لم يكن يتكلم بالعبرانية، ما كان يتكلم بالعبرانية موسى عليه السلام، طيب الذي هو من نسل يعقوب الذي هو إسرائيل، طيب أي عبد الله، ما كان، إنما نشأ في قصر فرعون فكان يتكلم المصرية في ذاك الوقت، كانت لغة طيب المصرية. ثم كذلك كان هناك تجار من الجزيرة العربية يأتون إلى مصر، عندهم رحلة إلى الشام، رحلة إلى اليمن، رحلة إلى العراق، رحلة إلى مصر كذلك، وكانوا يتكلمون بالعربية. كانت لغة التجارة في ذاك العصر، عصر موسى عليه السلام، هي العربية. فموسى عليه السلام كان يتكلم المصرية ويتكلم العربية. دليل ذلك يقول المحققون أنه عندما خرج من مصر وذهب إلى مدين، مدين هي شمال الجزيرة العربية، يتكلمون العربي، على خلاف من المفسرين هل هو قابل شعيب عليه السلام أو غير شعيب عليه السلام، طيب على خلاف، لكن قابل رجلا يتكلم العربية. فبأي لغة تكلم معه؟ بالمصرية؟ العبرانية هذا أمر منفي، ما كان يتكلم، ليس هناك عبرانية، طيب إنما تكلم بالعربية معه. ثم زوجه إحدى ابنتيه، زوجته تتكلم العربية. والتوراة التي نزلت على موسى عليه السلام ليست بالعبرانية، هذا بالتحقيق اللغوي التاريخي، إنما بالعربية. الألواح التي ذهب لأخذها وبقي عند ربي 40 يوما يسمع كلامه، طيب بالعربية. فعامة الأنبياء، لهذا المؤرخون والمحققون في اللغة والمحققون في اللسانيات، عامة الأنبياء كانوا يتكلمون العربية، والوحي كان يأتيهم بالعربية، فليس غريبا من آدم عليه السلام إلى نبينا صلى الله عليه وسلم، ليس غريبا. طيب كذلك نزيدكم من الشعر بيتا. نبينا صلى الله عليه وسلم عندما أسري به من مكة إلى المسجد الأقصى، من البيت الحرام إلى المسجد الأقصى، إلى فلسطين القدس، إلى بيت المقدس والبيت المقدس، كلها صحيح. إذا قلنا البيت المقدس صفة وموصوف، موصوف وصفة، وإذا قلنا بيت المقدس مركب إضافي وهو صحيح كذلك، لكن لا نقول بيت المقدس. طيب هذا في اللغة الأردية،
لما في العربية بيت المقدس بكسر الدال أو البيت المقدس. هناك لقي الأنبياء عليهم الصلاة والسلام وصلى بهم ركعتين كما في الصحيحين بأي لغة تكلم معه. عندما عرج به إلى السماء ولقي آدم عليه السلام، هذا مفروغ منه بالعربية، مرحبا بالابن الصالح بالنبي الصالح. طيب في الحديث الطويل حديث الإسراء والمعراج في الصحيحين. كذلك بقية الأنبياء. موسى عليه السلام الذي راجعه يذهب إلى ربه فيخفض له 5 صلوات، لأن هناك فرض الصلوات. طيب لكن يقول قومك لا يستطيعون، كان يتكلم معه بأي لغة موسى عليه السلام؟ بالعربية. هذا حديث الإسراء والمعراج. الأنبياء الذين ذكروا فيه كلهم قطعا كانوا يعرفون العربية يتكلمون بها، مع أنهم في الظاهر أنهم من قوميات مختلفة ومن شعوب مختلفة. وإذا قالوا ربنا سبحانه وتعالى يا أيها الناس إنا جعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. طيب إذن هذه المقدمات التي ذكرناها بالتحقيق قول المحققين، هذا لا يجعلنا نتكلم العربية أو نقرأ العربية أو نتعلمها أو نتكلم بها أو نكتب بها أو نستمع إليها من باب أنها مهمة وأنها طيب نحبها وأن لها شرفها، هذا تحصيل حاصل. لا، أنت عندما تتكلم العربية إنما ترجع إلى أصلك. نحن عندما يتكلم المسلم الداعي إلى الله، يتكلم مثلا مع نصراني أو يهودي، طيب أو مجوسي أو هندوسي أو بوذي، والحمد لله مثلا، وكذلك الأمر الحمد لله كل يوم كل أسبوع يدخل الناس في الإسلام في بقاع الأرض. فعندما نكلمه ثم يذعن ويقتنع ويعلم أنه نعم يقتنع بالإسلام، نحن نقول له في الحقيقة أنت ترجع إلى أصلك. أنت في الحق في الأصل أنت مولود على الإسلام على الفطرة، كما في حديث الإمام مسلم رحمة الله عليه في صحيحه كل مولود يولد على الفطرة. كل مولود، الفطرة فسرها الأئمة ومنهم الإمام أحمد بن حنبل رحمة الله عليه الدين لا إله إلا الله. طيب هذه لا إله إلا الله، فأبواه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه أو كما قال صلى الله عليه وسلم. نحن نقول ترجع إلى أصلك إلى الإسلام، هكذا ولدت. كذلك نقول للمتكلم الذي يتكلم بالعرب نقول ترجع إلى أصلك، ليس من باب الأهمية والشرف والمحبة. ها هنا يتبين لك كلام الأوائل من علمائنا الأئمة وسلفنا الصالح عندما يقولون يجب على طالب العلم ألا يتكلم بغير العربية، وطبعا ذلك لا يكتب ويقرأ إلا للضرورة. القاعدة المعروفة الفقهية الأصولية الضرورة تبيح المحظورة. تتكلم مع ربما في السوق مع أبويك للحاجة، مع من لا يعرف العربية للحاجة، والضرورة كذلك تبع وتتقدر بقدر الضرورة. تتكلم بالعربية بغير العربية بأي لغة أخرى بقدر الضرورة والحاجة. إذا انتهيت فعليك بالعربية، وعلينا أن نرغب العامة كذلك أن يتكلموا بالعربية، أن يأخذوا منها، أن يتعلموا، أن نجعل لهم دورات كذلك، لا لأنهم ليفهموا كلام الله عز وجل. نحن نقول لهم لا نعلمكم العربية لتفهموه تماما، هذا القرآن الكريم علم، القرآن وعلومه علم، لابد أن يتعلم السنين ليفهم. وكذلك الحديث الشريف لابد أن يتعلم فيه فقه واستنباط وأمور، هناك فقه وأصول. إنما نريد منك يا أيها العامية عامة الناس، نريد منكم أن تفهموا كلامنا. تعلموا العربية البسيطة تكلموا بها، ثم إذا جلستم في المسجد أمام الإمام إذا جاءكم ضيف يتكلم العربية فعندما يتكلم تفهمونه فتتعلمون منه. إذا ما كنتم تتكلمون العربية فكيف يحتاج إلى مترجم. طيب وأنت بنفسك تشعر بأن هناك حاجز. هذا الكلام العام. أما طالب العلم انتهى مفروغ، يجب عليه أن يتعلم العربية، يجب عليه أن يتكلم العربية وأن يكتب بها وأن يقرأ. طيب القرآن والسنة مصدران أساسيان في الشريعة الإسلامية، منهما جميع العلوم. كيف تفهمه؟ أي إنسان لابد أن يخاطب نفسه يحاسب نفسه. أنا الآن عندما أقرأ كتاب الله، تعلم مثلا علوم القرآن،
أو أتعلم التفسير، أو كذلك أجلس في مجلس الحديث الشريف شرح الحديث وفقهه، عندما يترجم لي بلغتي باللغة الأردية والبشتوية أو لغة أخرى، أو يشرح لي بالعربية، هل هناك فرق أم لا؟ أنت الآن تفهم لغة القرآن بلغته. ها هنا يأتي الكلام عن لغة النص التشريعي الذي ذكره العلماء. العلماء عندما يتكلمون في الفقه يقولون إذا أراد الإنسان أن يكون فقيها ومتصديا للفقه والإجابة على الناس على أسئلة الناس، لابد له يتمكن من أربعة أمور. أول شيء لابد يتمكن من لغة النص التشريعي، ثم لابد أن يتمكن من مصادر الاجتهاد وصول الفقه، ولابد أن يتمكن من مصادر الفقهاء ومذاهبه، وأن يعرف بيئة مجتمعه وواقعه. نحن الشاهد هنا الأول لغة النص التشريعي. ما لغة النص التشريعي؟ العربية. فطالب العلم إذا يحتاج ترجمة ليفهم، لما هذه السنوات الكثيرة يتعلم فيها النحو والصرف والاشتقاق والبلاغة، علم المعاني والبديع والبيان، طيب، ومتن اللغة والعروض والقوافي، لأي شيء؟ طيب، ليفهم لغة النص التشريعي. فرق بين أن تفهم كلام الله عز وجل بهذه العلوم العربية كطالب علم تفهمه مباشرة، تفهم اللغة، ترى أنك الحمد لله دخلت فيها، دخلت في بحر القرآن ودخلت في بحر السنة، بينما بالترجمة ترى أن هناك غموض وخيال، هناك نوع من الخفاء والغموض والحاجب والحاجز بينك وبين كلام الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، كلام النبي صلى الله عليه وسلم. هذا هو. نحن نريد أن نرفع هذا الحاجب بهذه الدورات المباركة التي يشكر عليها كل أحد قام بها، وتشكر عليها المدارس كلها، منها مدرسة دار السلام. هذه جهود جبارة في الحقيقة. انظر كيف هذه المدارس. أنا هذه الأيام أنا أتيتكم اليوم، وأمس كنت في الجامعة الفاروقية رسميا، أنا أحاضر لرابع مرة، للمرة الرابعة أنا أحاضر في الجامعة الفاروقية، عندهم دورة للأساتذة والخريجين. طيب، ما شاء الله جمع كبير من الأساتذة، أمس لقيته ربما عددهم يصل ربما 70. طيب، كلهم من الأساتذة والخريجين جاءوا ل4 أسابيع تقريبا شهر، يريدون أن يتمكنوا في اللغة ليدرسوا بها. هم الجامعة الفاروقية من الصف الأول إلى دورة الحديث يعلمون ويشرحون بالعربية. لماذا؟ لأنهم فاهم. هذا دليل، إن كان يدل على شيء فإنه يدل على فقههم. فماذا فقهوا؟ طيب، فقهوا أن لا بد لغة النص التشريعي تفهم بلغته. نعم، هذا هو الفقه. الفقيه هكذا. طيب، الفقيه يعلم أن لغة النص التشريعي لا تفهم إلا بلغته. فمشكور، هذه جهود جبار، يأتون بالأساتذة من بعيد إليكم هنا، طيب، من كل يبحثون عنهم وينفقون في سبيل الله لأجل ذلك. الإنفاق في سبيل الله هذا أمر عظيم جدا، وفي آيات كثيرة تأمرنا بالإنفاق. من أعظم الإنفاق في سبيل الله الإنفاق في طلب العلم. طيب، عندما نتكلم عن الإنفاق في سبيل الله في طلب العلم ونتكلم عن أئمتنا، كان عبد الله بن المبارك، الإمام عبد الله بن المبارك رحمة الله عليه، يقول: أنفقت أكثر من 40,000 درهم، أو كما قال رضي الله عنه، في طلب العلم. هم كانوا يرحلون، طيب، يسافرون. والله أعلم إذا قمنا بتقدير هذا المبلغ العظيم في زماننا سيكون الله أعلم كم آلاف، مئات الألوف من الروبيات. الدرهم كان فضي خالص، وربما دنانير كانت ذهبية خالصة، فهناك ملايين وآلاف، مئات الألوف. طيب، هذا أمر يشكر عليه، وهذا دليل يدل على أن هناك وجوبا، طيب، هناك حكما بالوجوب على تعلم اللغة العربية. فهمتم المسألة جيدا؟ هذا مهم جدا. ها هنا هذه المقدمات المهمة التي فتحنا بها الباب ليعلم كل واحد منا أننا عندما نتعلم العربية ونتمكن فيها ونزداد فيها، طيب، يجب علينا ذلك، ليس أنه من باب من المستحبات أو من باب المباحات، بل هو واجب، ثم واجب التبليغ والنشر. وفهمنا علاقة تعلم اللغة العربية بالنسبة لطلبة العلم
وللعامة. نريد أن ننشر حتى في العام العربية في كل العالم العربي. طيب نقول على العالم الإسلامي الذي لغته العربية عالم واحد. لماذا؟ لنوحد الأمة الإسلامية، لأن اللغة العربية لها علاقة بنا معنوية روحية دينية، فهي لغة عربية مقدسة دينية مقدسة، ثم لها علاقة بالأمور التي نعيشها بالحاضر الذي نعيشه. فلا بد من توحيد الأمة الإسلامية تحت راية واحدة وتحت لغة واحدة. أعداء الإسلام لا ينامون الليل، يعملون ليل نهار على محاربة اللغة العربية. منها من طرقهم في محاربة اللغة العربية نشر اللغات الأخرى، تحريض عن طريق الجوالات وعن طريق مواقع التواصل الاجتماعي وغيرها. نحن نعيش واقعنا. طيب الفيسبوك وغيره ينشرون في العالم، يقول لهم تكلموا بلغاتكم، اعتزوا بعنصرياتكم، أنت فارسي، أنت تركي، أنت أرمني، أنت شركسي، أنت كردي، أنت عربي، تكلم بالعاميات مثلا. الذين ينشرون العاميات ليس الفصيح من اللغة العربية الفصحى التي نتكلم بها الآن، لغة القرآن الكريم كلام ربنا عز وجل ولغة النبي صلى الله عليه وسلم، هذه قد انتهت منذ 1000 سنة عند العرب نتكلم الآن. لأنه عندما نقرأ تاريخ الأدب العربي في كتاب حسن الزيات وكتاريخ آداب العرب، طيب هذا كتاب مصطفى صادق الرافعي، وكتاريخ الأدب العربي لمحمد ضيف 5 مجلدات. طيب عندما نقرأ هذه الكتب نجد أن اللغة العربية حافظ العرب عليها سليقة وطبيعة بالولادة يتكلمون بها فقط مدة 400 عام. بعد 400 عام انتهت، دخل اللحن طيب واختلت اللغة في الحضر وكذلك في البادية. ومنذ 1000 سنة إنما الذين حافظوا على اللغة العربية طبعا أول شيء ربنا سبحانه وتعالى بكلامه، كما في قول ربنا سبحانه وتعالى في سورة الحجر إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. الله حافظ اللغة العربية في الحقيقة بالمحافظة على بأنه قد توكل بحفظ كلامه من قبل الكتب السماوية. قد وكل الله سبحانه وتعالى حفظها على طبعا ما بعد الأنبياء على الأحبار وعلى العلماء، لكن ما حافظوا، حرفوها، ما حافظوا عليه، فذهبت التوراة والإنجيل والزبور ما بقي منها شيء إلا كلام البشر المحرف. أما كلام ربنا الحمد لله وبسببه حفظ على اللغة العربية، والعلماء حافظوا على اللغة العربية. أما عامة العرب فهم عندهم عاميات ولهجات، فأعداء الإسلام يحرضونهم على ذلك، غيرهم من القومية يحرضونهم. لماذا؟ ما الذي يريدونه؟ يريدون تطبيق القاعدة التي صارت كلية: فرق تسد. إذا فرقت بين الناس تكون سيدهم. هذا حالنا كذلك للأسف الشديد، للأسف والحزن والغم أننا متفرق. فلذلك عندما المدارس تبذل هذه الجهود المباركة الطيبة هي تحرص على توحيد الأمة الإسلامية. طيب ماذا قال ربنا سبحانه؟ نعود الآية الكريمة في سورة الحجرات: يا أيها الناس إنا جعلناكم شعوبا وقبائل تعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. إن أكرمكم عند الله أتقاكم، هذا التقوى عند الله تعالى، ونحن لا نعلم من هو الأتقى عند ربنا سبحانه وتعالى، هو الكريم. طيب لا نسب ينفع عند ربنا سبحانه وتعالى ولا شيء. طيب وقد جاء في الأثر عن نبينا صلى الله عليه وسلم قوله أو كما قال صلى الله عليه وسلم أن هذه اللغة العربية ليست لأحد. طيب من تكلم بالعربية فهو عربي. لماذا؟ يرد على الذين قد جاءت فيهم الجاهلية والعصبية والعنصرية. قال هي لغة جميع المسلمين في معنى كلامه، والحديث وإن كان ضعيف الإسناد لكنه في الفضائل يرغب به، يبين أن هذه اللغة لغة الجميع، جميع المسلمين، لكي لغة المسلم. طيب لغة جميع المسلمين. فأعداء الإسلام إذن لابد نحن أن نحاربها، لابد أن ندافع عن لغتنا اللغة العربية، لا ندع لهم المجال أن يفرقوا بيننا. اللغة توحدنا. طيب وكتاب ربنا سبحانه وتعالى وسنة نبينا صلى الله عليه وسلم يوحداننا جميعا ولغتهما العربية.
فإذا توحدنا على لغة واحدة وفهمنا كلام ربنا وكلام نبينا صلى الله عليه وسلم وجمعنا الناس على ذلك، فالله تعالى يكتب لنا الفوز والفلاح، يكتب لنا العزة في هذه الدنيا. الله يعز الأمة يرفع شانها كما كان في عصر الصحابة. طيب نحن عندنا مما صح عن صحابتنا رضي الله تعالى عن صحابة النبي صلى الله عليه وسلم صحابية. أبي بن كعب رضي الله تعالى عنه هو سيد علماء الصحابة، سيد القراء، القراء بمعنى العلماء. فهمتم؟ في ذاك الزمن المصطلح ليس كما في زماننا، في زماننا مصطلح القراء معناه الحافظ لكتاب الله المقرئ فقط، قد لا يكون عالما. لكن القراء في زمن النبي صلى الله عليه وسلم مصطلح بمعنى الذين يقرؤون كلام الله يفهمونه ويستنبطون منه ويفتون به. قراء. كان يقول تعلموا اللغة العربية، تعلموا العربية كما تعلمون القرآن، بحذف تاء المضارعة، كما تتعلمون معناه. يعني كرهتم وجوب تعلم القرآن، كذلك كوجوب تعلم القرآن تعلموا العربية وعلموها أبنائكم. هذا كلام، هذا حديث موقوف صحيح. طيب وحديث آخر صحيح عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه، سيدنا عمر أمير المؤمنين رضي الله تعالى عنه، كان يقول تعلموا العربية فإنها من دينكم. ماذا يشير رضي الله عنه؟ يشير إلى أن العربية تنزلا، وإلا نحن قلنا آدم عليه السلام لغته العربية، نقول تنزلا. طيب ونقول جدلا، نفرض ذلك جدلا أن العربية كانت لغة العرب وحده، نقول ذلك كان حكرا عليهم قبل الإسلام. بعد بعثة نبينا صلى الله عليه وسلم عام 571 ميلادي، طيب 571 ميلادي، صارت اللغة العربية لغة دينية مقدسة، فإنها من دينكم، ليست حكرا، انتهت، صارت كل واحد. لغة سلمان الفارسي رضي الله عنه فارسي، لغة بلال الحبشي حبشي في افريقيا، لغة صهيب بن الروم من الروم، من تركيا ومن بلاد الروم، والعرب عربي رومي فارسي حبشي كلهم لغتهم واحدة. طيب لقول ربنا، ونحن سميناها العربية وسميت العربية لقول ربنا سبحانه وتعالى إنا أنزلناه قرآنا عربيا، ونحن تبعا لكلام ربنا عز وجل. لو سمى الله تعالى اللغة الأخرى هذه اللغة يعني أعطاها اسما جديدا لقلنا. فهمتم المسألة؟ هذه مقدمة كلها تجعلنا نزيد الجهد ونتيقن ولأنه لا بد لنا أن نتعلمها، بل نفكر بالعربية، نفكر، ركزوا على كلمة التفكير، هذا سنأتي إليها في الكتاب. نفكر بالعربية، بل حتى عندما ننام نحلم بالعربية. طيب الآن فهمتكم، لا علاقة بأن يتشبه بالعربي، طيب أو يعني لأنها مهمة والشريفة ومباركة وطيبة، لا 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 لا, لا. هذا أصل لغة الجميع، لغة آدم عليه السلام، لغة بني آدم. هل بنو آدم هم أقوام مختلفة، هم لهم لغات؟ لا، ما كان كذلك. فهمتوا المسألة؟ ها هنا ينبغي لطالب العلم إذا أقدم على وفهم مقصده، فهم لغته الأصلية، أن يتمكن في مهارات اللغة العربية، لغته، فمهاراتها التي يسميها العلماء في زماننا هذا يسمونها المهارات التفاعلية، المهارات التفاعلية الثقافية. ثقافة مأخوذة طيب من التثقيف، كما يقولون قام بتثقيف كعب رمحه. ما معنى ثقف؟ طيب كعب رمحه، أي وضع نصله في الرمح وشده بإحكام. فكذلك الثقافة طيب تثبيت العلم، ويكون الإنسان واسع العلم والمعرفة، هي لغة تفاعلية ثقافية، وهي لغة الجميع. كما عندنا الحمد لله مؤسسة بفضل الله تعالى في المملكة العربية السعودية، عندهم تسمى مؤسسة العربية للجميع، ما قالوا للعرب، للجميع. يؤلف في ذلك طيب كتابا ما شاء الله للجميع، لجميع المسلمين، العربية بين يديه، في 4 مجلدات. طيب في 4 مجلدات، كل مجلد فيه جزءان. إذا تعلم في 4 سنوات طيب فإن ما شاء الله يتخرج الطالب الحمد لله متكلما متحدثا فاهما لما يستمع، قارئا لما يقرأ، لقراءته ومطالعته، وكاتبا.
الحمد لله. فهمتم؟ هذا إذا إن شاء الله وجد الأساتذة المجاهدون والفاهمون والذين يعلمون بكل جد وإخلاص. والحمد لله لهذا الكتاب عنده كتاب الطالب وكتاب المعلم كذلك. طيب الحمد لله. إذن عندنا المهارة التفاعلية هي 4: مهارة كمان التحدث التكلم، مهارة الاستماع والفهم لما تستمع، ومهارة القراءة تقرأ قراءة سريعة صحيحة. طيب رفعا ونصبا وجرا وجزما. فهمتم؟ الكتابة الصحيحة، كيف تبدأ بمقدمة، كيف تكتب صلب الموضوع، كيف تختم. هذه المهارات 4 التي يجب أن يتنبه لها الإنسان. مهارة التكلم لها طريقها، لعله من يأتي إن شاء الله يكلمكم في المهارة، ثم كذلك الاستماع، ثم القراءة. أنا اليوم أتكلم كيف تكون إن شاء الله تعالى كاتبا بارعا باللغة العربية. الكتابة قبل كل شيء، كما قال مصطفى لطفي المنفلوطي. سمعتم بهذا الأديب، أدباء مصر العصر الحاضر، هناك أدباء آخرون لكن اشتهر الأدباء من مصر خاصة، ومن أشهرهم مصطفى صدق الرافعي، مصطفى لطفي المنفلوطي، ومحمود عباس العقاد وغيرهم من المشاهير، لهم كتبهم معروفون معاصرون، يعني في الأزمنة المتأخرة، نقول في القرن 21، القرن 20 وال21 الميلادي. مصطفى لطفي المنفلوطي يقول: أنا أكتب كما أتكلم. هناك ترابط بين التكلم والكتابة، فأنت كما تتكلم بالعربية ستكون كتابتك. طيب هذا هو. وإذا استقام اللسان، ماذا يقصد؟ إذا استقام لسانك تستقيم كتابتك. طيب استقامة اللسان كيف تكون؟ هناك لها طبعا الكتاب، هناك لابد من أمور يزاولها الطالب، يقوم بها الطالب مع الدرس. طيب مع تعلم الكتابة لابد أن يمارسها. الكتابة عليكم أن تفهموا جيدا، فن الكتابة والتعبير لا يأتي بسرعة، لا يأتي في عشية وضحاها، لا يأتي في شهر، لا يأتي في شهرين، يحتاج إلى صبر. كل أهل العلم يقولون الكتابة تحتاج إلى صبر وإلى بذل وقت. نضرب مثلا في شبه القارة الهندية، أنا لو بدنا بعد أن نبتعد عنكم بعيدا، نأتي بأديب اشتهر ليس قبله ولا بعده مثله في الحقيقة، أبو الحسن علي الندوي رحمة الله عليه. لم نسمع قبله أديبا في شبه القارة الهندية ولا بعده. طيب ربما نسمع من ندوة العلماء، لكن لم يشتهروا كما اشتهر هو. أبو الحسن علي الندوي هل صار كاتبا في سنة وسنتين؟ عندما شابت لحيته عرف بالكتاب، عندما شابت وابيضت لحيته عرف بكتاباته المشهورة، مثل ماذا خسر العالم بانحطاط المسلمين، حاضرة العالم الإسلامي، وغيره من الكتابات الجميلة رحمة الله عليه. إذن ما وصل إليه إلا بالجد والصبر. المهم أول شيء الصبر في الكتاب، لابد أن تصبر إذا أردت أن تكون كاتبا باللغة العربية. بدون الصبر لا تستطيع. فهمتم؟ بدون الصبر لا تستطيع. وتعلمون أن الذي يريد أن يبدأ الكتابة لابد أن يكون عنده زاد لغوي بالتدريب، بالدرس والتدريس. طيب والزاد اللغوي كما تأخذه من معلمك، تأخذ أفعال وأسماء، طيب، وترى كيف استعملها وأين وضعها في موضعها في الجملة، كيف استعمل هذا الفعل وأين وضعه. كذلك بالمطالعة. طيب المطالعة عندك فيها لابد أن تركز معي في مسألة المطالعة للتدرب على الكتابة. عندما تدرس فن الإنشاء لابد من دراسة الإنشاء كفن كتاب. هناك كتب كثيرة كتبت، أنا أرشدكم إلى كتاب هو الإنشاء السهل إن شاء الله إذا أخذتم مقدمات. طيب لعل الشيخ عبد المعز عنده كتابان في الإنشاء، ابدأوا بهما أولا، هذا خاص بكم، لأن كل مستوى لابد له من كتاب خاص يبدأ به. طيب ثم إن شاء الله ينتقل للإنشاء السهل، هذا كتاب معروف إن شاء الله في البلاد العربية، هذا يزيدكم قوة. أنت الآن
لابد أن تكون أولا قادرا على أن يكون عندك زاد لغوي، وتريد أن تعرف كيف استعمل الأدباء طيب الكبار اللغويون هذه الأفعال وهذه الأسماء، كيف وظفوها في الجمل، كيف كتبوا. طيب هذا بالمطالعة عليه، لا تحتقر المطالعة نصف العلم. أنا أخبركم من الآن، الذي يدرس فقط طيب وكيف يتقيد فقط بالكتب المقررة، هذا سيبقى هناك، لن يترقى في العلم، لن يترقى في العلم، ولن يبلغ يعني مناصبه العالية طيب وكذلك درجاته العالية. مطالعة نصف العلم، كذلك في الكتاب. عندما تطالع الكتب بجانبك طبعا هناك متن اللغة، نحن ذكرنا أن عندما نتكلم عن الكتابة وتعريف الإنشاء طيب يا نائم وحد الدائم، هناك بعض الطلبة يأتيهم النعاس والنوم، يفوتك ما يفوتك، طيب انتبه، يا نائم وحد الدائم، لا إله إلا الله ربنا سبحانه وتعالى. انظروا معي، أنت الآن الإنشاء يقول فيه العلماء في بعض تعريفاته هو خلاصة النحو والصرف والاشتقاق والبلاغة والإملاء. فأنت الآن عندما تقدم على الكتابة عندك هذه العلوم، قد أخذت منها مقدارا كافيا، ثم عندما تطالع عندك متن اللغة. متن اللغة ما معنى المعاجم اللغوية. إياك المعجم اللغوي للكل، للعربي وغير العربي الجميع، عربا وعجما شيء واحد، لابد لهم من معجم اللغة لأنهم صاروا سواء كما تحدثنا آنفا، كل يتعلم اللغة العربية طيب نحوا وصرفا وكل شيء. فمتن اللغة معجم اللغة بين يديك. أنت الآن مثلا أخذت كتابا، أنت الآن أعطيك مثال، تريد أن تكتب في وصف مبنى المدرسة، الوصف فن من الفنون، فن من فنون الكتابة والإنشاء، معنى هناك الوصف وكذلك الرسالة والمقالة، أنواع في علم الإنشاء. فأنت الآن تريد أن تطالع في وصف المباني، فتأخذ مثلا كتاب الجواهر، جواهر البلاغ لسيد أحمد الهاشمي، تأخذه تفتح تنظر مثلا وصف المباني، تقرأ، لا تفتح المعجم مباشرة، بل تقرأ أول شيء النص بدون معجم، وتسطر على الكلمات الغريبة، تقوم بالتسطير على الكلمات الغريبة، وتطالع مرة مرتين 3 مرات 4 مرات 5 مرات، أقل شيء 5 مرات إلى 10 مرات. طيب لعلك تفهم تفهم تلك الكلمة الغريبة عليك، تفهم سياقها من الكلام، تفهم، لكن لا تعتمد على فهمك تماما، ترجع للمعجم بعدها. هذه طريقة لتلك الكلمات التي سطرتها الغريبة عليك، التي ما فهمتها، ترسخ الآن في الذهن. طيب ثم عندما تفتح المعجم الآن يرسخ معناها في ذهنك. طيب وتلك الكلمات صارت جديدة، يعني أضيفت إلى زادك اللغوي بالمطالعة. ثم رأيت الكاتب الأديب أين استعملها، أين وظفها في وصف المبنى، في وصف الدور، في وصف الطابق، في وصف الغرف، طيب في وصف المطبخ، أو مثلا في وصف المسجد، أو في وصف قاعة التدريس، طيب سبورات الأقلام المكاتب كل شيء، أين استعملها؟ أنت الآن تستعمل كما استعمل، أنه سيد أحمد الهاشمي بنفسه رحمة الله عليه قد جعل مراتب 3 للكتابة. المرتبة العالية ماذا أقول لكم؟ مرتبة الأئمة، لكن نبدأ على سبيل نقول على سبيل الترقي، لا نبدأ على سبيل التدلي، على سبيل الترقي. أول مرحلة هي ماذا؟ مرحلة التقليد. طيب وهي أن يقرأ كما الآن أشرنا، أن يقرأ الطالب المقبل على إتقان وإجادة الكتابة أن يقرأ لأديب واحد. إياك أن تقرأ مصطفى صدق الرافعي، مصطفى المنفلوطي، سيد علي طنطاوي، تخلط، لا، هكذا لن تكون مرتبا. من أين أخذنا هذا؟ أخذناه من سيد علي أبو الحسن علي الندوي، هو ركز على أحمد أمين أستاذه، أحمد أمين المصري صاحب ضحى الإسلام وفجر الإسلام ويوم الإسلام، كتب كبيرة في الأدب كتب فيها وسألاحظ عليها ملاحظات.
فقد قرأ عنه تتلمذ عنده ثم قرأ له وقلده. كل ما ترون من كتابات أبي الحسن علي الندوي هي تقليد لأحمد أمين المصري، وأجاده وبرع في ذلك. التقليد تأخذ نص، أنت تأخذ فقط طريقا واحدا، أديبا واحدا، وتقرأ له الكثير وتقلد. كما الآن نحن دخلنا مثلا، كما الآن أخذنا الآن تريد عندك سيد علي طنطاوي، أنا أرشدكم إليه من أسهل عبارة، يعني أجمل وأروع وأسهل عبارة سيد علي طنطاوي، ولديه مؤلفات كثيرة منها ذكريات أو ذكرياتي. تأخذ له كتاب، تأخذ له نصا، تقرأ ذلك النص كما علمتكم الآن قبل قليل، تسطر على الكلمات الغريبة تصبح مضافة إلى ذلك اللغوي أين استعملها، ثم تقرأ 3 4 5 6 10 مرات، تغلق الكتاب وتكتب مثله. هذا هو الطريق، تكتب، حاول أن تكتب مثله. لا حفظ إياك، لا تحفظ، لا، إنما تقرأ فقط مطالعة مركزة بدون حفظ، ثم اكتب تقليدا، ثم افتح الكتاب وقارن، قم بالمقارنة. طيب انظر أين أماكن أين مواضع الخطأ، أين مواضع الخطأ في الاستعمال، حتى في النحو، في الصرف، في كل شيء. انظر مواضع الخطأ ثم تكرر. وأنا أقول لكم كلام ليس كلام، هذا كلام أهل العلم، كلام الكاتبين الكتاب يوميا، الكتابة يوميا. إذا يوما كتبت 10 لا تقل لي أنا أريد أن أكون كاتبا. هذا العنوان نحذفه من دورة اللغة العربية، كيف تكون كاتبا نحذفه. طيب لا يمكن يا إخوان، صدقوني، الصبر كما صبرت على طلب العلم وصبرت على الجلوس في هذه الدورة وثنيت الركبتين، نحن نثني الركب أمام العلماء نتعلم. طيب لا الذي يريد أن يتعلم من الجوال ويتعلم عن بعد وهو جالس في الفراش نائم. لذلك كنت أقول لهم عندنا مثلا في الجامعة البنورية العالمية نعلم عن بعض الطلبة الوافدون الأجانب، نعلمه عن بعد، لكن دائما أقول له أنا سواء في درسي صحيح الإمام مسلم رحمة الله عليه في دورة الحديث عندنا في معهد الوافدين، وكذلك في مشكاة المصابيح عندنا طلبة عن بعد، أقول لهم أنتم طيب حقيقة إن كان أحدكم معذورا معنا بسبب التأشيرة نعذره، لكنكم لستم في مقام الحاضرين الذين قد أثوا ركوبهم في طلب العلم، إن هؤلاء على درب السلف والخلف في طلب العلم. طيب وسندكم منقطع كذلك إلا أن تحضروا، هم في الأخير يحضروا، الله يوفقهم، يأخذون التأشيرات ويحضروا. فهكذا طيب كما صبرتم في طلب العلم، الكتابة تحتاج إلى صبر. إذن رأينا الطريق، المطالعة في أي موضوع، تسطر، تنظر كيف كتب، ثم تقارن، ولازم أديبا واحدا. أنا في جامعتنا أستاذ، طيب أستاذ سألني فأخبرته فالتزم بما أخبرته، التزم، فأخبرني بعد الفرح المسؤول يقول أنا رأيت نتيجة، حصلت على الثمرة بما أخبرتني، هكذا أخذت، يعني قرأت، سطرت، بحثت، رسخت المعلومة، بدأت أرى نفسي متحسنا ضابطا لكتابتي ومقلدا. هذه المرحلة الأولى. المرحلة الثانية هو أن يطالع، طيب يطالع، يقتبس من الأديب، يحاول أن لما تعلمه بما أعطاه الله تعالى من مطالعة وتعلم لأصول اللغة النحو والصرف وغير ذلك، أن يكتب ويقتبس. هذه مرتبة عالية، هذه بعد مرتبة التقليد. طيب بعد انتهاء من التقليد الآن يصبح يقتبس من الأدباء الآخرين، لكن ما هي النتيجة؟ يترتب على ذلك أسلوبه الخاص، يصل إلى أسلوبه الخاص في الكتابة. فإنك عندما تقرأ لمصطفى لطفي المنفلوطي وسيد علي طنطاوي، مصطفى صادق الرافعي، محمود عباس العقاد، وكذلك طه حسين وإن كان فيه عليه كلام، أحمد أمين، طيب وطالع لهؤلاء ترى كل واحد له أسلوب وطريقة. أساليب البلاغة 3: الأسلوب الأدبي، الأسلوب الخطابي، والأسلوب العلمي. فتراهم يختلفون في الأساليب، كل له شخصيته الخاصة. طيب لأنه قد
بلغ المرتبة ما فوق التقليد في الكتابة. ثم هناك مرتبة الأئمة، قال سيد أحمد علي سيد أحمد الهاشمي قال هي مرتبة الأئمة لا يصل إلى الأئمة في اللغة. كيف ذلك؟ قال أن لا يقرأ لأحد من الأدباء، إنما فقط يقرأ يعني يكون حافظا لكتاب الله تعالى وكذلك لسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم للدواوين الشعرية يشتغل بها، ثم يأتي بأسلوبه الخاص وحده يبتدعه. طيب الإبداع والاختراع هذه مرتبة عالية. نحن نقول يكفينا التقليد. أنت إذا وصلت للتقليد كما وصل أبو الحسن علي الندوي هذه مرتبة عالية، يعني لا تحتقر مرتبة التقليد. مرتبة التقليد أنك تكون كاتبا الحمد لله بأسلوب من أساليب الأدباء، لا عيب في ذلك ولا أبدا، هذا أمر عظيم جدا، وكتابتك صحيحة نحوا وصرفا وبلاغة وكذلك استعمالا وأسلوبا. هذا الطلبة يشكون من هذا. الآن عندما يأتيني الطلاب عندنا يكتبون مقالات لا بد أنك تجد خطأ في النحو وفي الصرف وفي الاستعمال وترجمة. هذا الآن يذكرني ما أردت أن أخبركم به، التفكير. الكتابة تحتاج إلى التفكير بالعربية. الآن لا بأس تبدأ في البداية تترجم. أنت لم تريد أن تصف مدرسة دار السلام فتفكر بلغتك ثم تترجم العربية ثم تكتب، لكن تشعر أنك تكتب ترجمة. لا بد أن تترقى على هذا الأسلوب، لا بد أن تتجاوز هذا الأسلوب، لا بد أن تصل إلى أنك تفكر بالعربية. فكر، نعم، أنت بنفسك تتكلم تقول أنا أصف هذا المبنى، أقول مدرستنا ذي ذات 3 طوابق، هذا تقول بالعربي، تقول في دماغك ذات 3 طوابق وتكتب كما فكرت. لا أنك تفكر يعني بالأردية ثم بعدها مثلا بالأردية مثلا ثم تترجم ثم تكتب. تظهر كتابتك أنها كتابة كما يترجم جوجل يترجم بالذكاء الاصطناعي AI يترجم بترجمته. فما الفرق بينك وبينه؟ لابد أن تفوقه. أنت إنسان، هذا الذكاء الاصطناعي AI الذكاء الاصطناعي هذا أدنى منك، عندما يترجم بالأخطاء. أنت لابد أن ترقي نفسك عنه. فهمتم المسألة جيدا؟ إذن هكذا إن شاء الله طريق الكتابة، لكن لا بد أن أكرر لا بد من الصبر. بدون الصبر إذا النفس لابد أن تجاهدها. النفس تمل يوم يومين 3 ثم تمل، فكبر على كيف تكون كاتبا، كبر عليه 4 تكبيرات صلاة الجنازة. هذا هو. أنا أعود قليلا إلى ما يتعلق بكتب الأدب، لأني لو إذا ذكرتها لابد أن أعلق عليها. أنتم طلاب العلم النافع الشرعي. كتب أحمد أمين، وكذلك مصطفى لطفي المنفلوطي، وكذلك طه حسين، محمود عباس العقاد، خذوا منها ما صفى ودعوا ما كدر. أنا ذكرت 4 وأمثالهم. هؤلاء ليسوا بطلاب علم شرعي، هؤلاء أدباء. طيب هؤلاء أدباء في اللغة، فتجد في كتاباتهم انحرافات عقدية طيب دينية. فانتبه. أنا عندما قرأت كتب أحمد أمين ال3 طيب أيام طلب العلم كنت أسطر على انحرافاته العقدية والفكرية. نعم، وأحذر. نعم، وهذا طالب علم هكذا، طالب متمكن في عقيدته وكذلك في دينه، هذا هو. لذلك لابد أن تكون متمكنا وتسأل كذلك، فإن حسن السؤال نصف العلم كما قلنا في المطالعة. فانتبه، احذر من هذه الأخطاء. لماذا؟ لأن هؤلاء ما تعلموا العلم الشرعي ودرسوا عند مستشرقين عند لا دينيين، أنتم ملحدين. هذه مشكلتهم الكبيرة. أما سيد علي طنطاوي الحمد لله، طيب مصطفى صادق الرافعي كذلك الحمد لله، هؤلاء بخير الحمد لله، تقرأ لهم هم بخير أدباء والحمد لله. بل إن مصطفى صادق الرافعي عندما ألف طه حسين كتابه الشعر الجاهلي الذي يشكك فيه باللغة العربية ليشكك بكتاب الله، فرد عليه بكتاب اسمه تحت راية القرآن ردا ما شاء الله معا باللغة وبالعقل، يعني دليل على أنه صاحب دين وعقيدة راسخة قوية ثابتة. هكذا يقرأ مثل هذا الكتاب. طيب، لكن عندما تقرأ كتابة تحت راية القرآن لابد أن تكون قد درست المنطق. لابد
علم المنطق هذا مهم جدا لطالب العلم. نعم. طيب ماذا درستم من المنطق؟ أي كتاب درسته في المنطق؟ ها؟ شرح التهذيب ممتاز، وأيضا ها؟ هذا أقل ما يدرس طالب العلم. إيساغوجي طبعا يبدأ إيساغوجي، ثم لا بأس تسهيل المنطق، ثم المرقاة، طيب، ثم السلم المنورق. السلم المنورق في فن المنطق هذه منظومة، طيب، منظومة نعم على طريق الشعر، لكن فيها كل ما يتعلق بالمنطق كاملا، طبعا، وفيها شروحات معروف هذا مع مبادئ الفلسفة لا محالة لأنها تحتاج إليها في علم الكلام. فالمنطق إذا أردت أن تفهم جيدا كتاب مصطفى صدق الرافعي تحت راية القرآن يرد بالعقل وبلغة عالية جدا، لغة عالية من لغة عربية عالية، تحتاج إلى أن تكون إن شاء الله قد تجاوزت مراحل كثيرة بإذن الله تعالى. فمستعدون للصبر إن شاء الله. الصبر كما جاء في المثل العربي المشهور: الصبر مفتاح الفرج، فتح الراء، فهمتم؟ يفرج لك الكروبات، طيب، يفتح لك الأبواب. هذا بدون صبر لا يمكن لك، لا يمكن. الصبر أصلا ركن من أركان طلب العلم، ركن من أركان طلب العلم. هذا هو إن شاء الله تعالى. اصبروا وصابروا كذلك، وجاهدوا ومجاهدة النفس، طيب، وعليكم أن تنووا أنكم إذا أنتم من قرى مختلفة عليكم أن تنووا أن تواصلوا هذا الطريق، وأنكم إذا وفقكم الله تعالى وتخرجتم أن تواصلوا، لأن طلب العلم كما قال الإمام أحمد بن حنبل رحمة الله عليه: من المحبرة القلم إلى المقبرة، ليس هناك حد. طيب، طلب العلم ليس له حد، دائما علو الهمة، عندك علو الهمة. هناك كتاب اسمه علو الهمة للإمام ابن الجوزي رحمة الله عليه، اقرأوه. علو الإنسان دائما عنده علو همة في الدين فيما يتعلق بالدين. ثم إذا رجعتم إلى قراكم وبلداتكم هناك تنشرون لغة الإسلام، لغة المسلمين، خصوصا في طلبة العلم، تحيون سواء بالدورات أو أن تجعل مدرستك هذه لغتها، وتخبر من وراءكم بما أخبرتكم به أن هذه لغتنا في الأصل، لغة أبينا آدم عليه السلام، كلكم لآدم وآدم من تراب، لا فضل لعربي على عجم إلا بالتقوى، ولا أسود الأحمر إلا بالتقوى. هذا قول النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث الحسن، هذا حديث حسن بين أيدينا. طيب، فماذا بعد هذا الكلام؟ هل بقي كلام آخر نقوله؟ انتهى، فهمتم؟ وقد تم كلامي والحمد لله رب العالمين. هل من سؤال؟ هذا وقت الأسئلة إن شاء الله. وقت الأسئلة، إذا أحد منكم السؤال فليسأل. لا بد، حسن السؤال نصف العلم. بسم الله. إذا ما سألتم فدليل على أنكم فهمتم الحمد لله، فإذا عرفت فالزم، إذا عرفت فالزم، والحمد لله رب العالمين. طيب، نستأذنكم إن شاء الله. شيخ عندي سؤال. عندك سؤال؟ لا يسأل، أسأل. نعم، تفضل. بسم الله. المفروض تسأل. طيب، محاضرة لابد لها من سؤال. أسألك سؤال يقلقني دائما، والسؤال يعني جاء الأدباء كثيرون يعني مع الزمن في العباسي، زمن العباسيين والأمويين ربما وكل، ولكن نقول لزمن مصر أنه عصر النهضة، وكذلك يعني نقول للطلبة أن يقرأوا أمثال مصطفى صادق، الرافعي والمنفلوطي وهؤلاء، فمن كانوا قبلهم أين هم؟ لماذا لا نبين أدبهم أو نقول لأحد قلدوهم أو شاركوهم؟ سؤالك واضح إن شاء الله، ما شاء الله. السؤال نصف العلم، سؤال ممتاز جدا في مقامه. أولا نجيب الشق الأول من السؤال: لما نخبركم أن تطالعوا لمصطفى لطفي المنفلوطي وسيد علي الطنطاوي وهم أدباء معاصرون؟ لماذا؟ لأن كما يقول علماؤنا وفقهاء اللغة: العرف يتغير بتغير الزمان، كذلك اللغة لكل عصر لها استعمالاتها ولها ألفاظها، فلا بد أن تكون محيطا بلغة عصرك وواقعك. فهؤلاء هم الأقرب إلينا، فهم قد استحسنوا ألفاظ من البلاغة، هم بلغاء، استحسنوا ألفاظ واستحسنوا عبارات لم تكن مستحسنة في عصر الدولة العثمانية،
وفي عصر المماليك، وفي عصر الدولة العباسية والدولة العبيدية والدولة الأموية من قبله، وفي عصر الخلفاء كذلك. ففي كل عصر هناك استعمالات وأساليب قد استحسنها أدباء العصر. فنحن لا يمكن لنا أن نعيش بفكر وعقل قبل 1000 سنة. لابد وكيك اللغة التي نكتب بها لابد نكتب مثل ما هم، مثل معاصرين كما استحسنوا، وهم أدباء محققون متقنون كلاما وكتابة. طيب، أما بالنسبة للأدب القديم نحن لابد أن نقرأه ولابد أن نطلع عليه. فهمتم؟ عندما ندرس طلبتنا ونرغبهم، ونحن قد جعلنا ذلك، ندرسهم تاريخ الأدب العربي. في داخل تاريخ الأدب العربي نقوم بمناقشة نصوص أدبية من كل عصر، نص نثري ونص شعري، لنبين للطلبة ونبرز لهم يعني جمال الأدب شعرا ونثرا في كل عصر. لكن عندما نرغبهم نقول اكتبوا بلغة عصركم. ما هي لغة أدباء عصرنا؟ لماذا؟ حتى نوحد. لو كتبنا نحن بلغة الدولة العباسية، أدباء الدولة العباسية والأموية مثلا في باكستان، ثم ننشر مقالنا هذا في الدول العربية مثلا الذين هم يكتبون بلغة عصرهم، طيب فإنهم سيستغربون يتعجبون ويقولون الذي كتب هذا ليس ببليغ. لماذا؟ لأن البلاغة تعريفها مطابقة الكلام مقتضى الحال. الكلام لابد أن يكون مطابقا للمخاطبين وحالهم الذين تخاطبهم. فأنت إذا تكلمت بلغة طيب لا يفهمها المخاطبون فأنت لست ببليغ. فإذا البلاغة والأدب هنا الآن. فهمتم المسألة؟ فلذلك هذا هو الجواب عن السؤال. أما نحن ندرس لابد أن ندرس، ولابد أن نعلم جمال أدبائنا من زمن الخلفاء، من زمن حسن بن ثابت رضي الله عنه، بل من الجاهلية من القيس طيب إلى عصرنا الحاضر. لابد أن نعلم جمالهم. وربما ينشأ أديب فيستحسن كلمة كانت في العصر العباسي أو في العصر الأموي وفي الجاهلي فيوظفها، فنصبح نحن نستعمله ويقبلها جميع الأدباء. هكذا يتغير. فاللغة جميلة تتغير مع تغير الزمان، لكن هي ثابتة. عليكم أن تعلموا هي ثابتة. وهذا يحضرني وبعجالة يحضرني معجزة اللغة العربية في زمن لغة المسلمين. البريطانيون، تعرفون بريطانيا؟ بريتش، إنجلند. بريطانيا لغتهم الإنجليزية كم عمرها؟ 600 سنة. الآن هم لو أنه يعني نقول عالم إنجليزي أعطيناه كتاب شكسبير ليقرأه لا يفهم، لأن لغة شكسبير الإنجليزية مختلفة تماما عن اللغة المعاصرة، لا يفهمون شيئا. هم دائما كل 10 سنوات يجددون القاموس الإنجليزي، بينما العربي كما هي، إنما بعض الألفاظ المستجدة كالسماعة هذه بين يدي ومكبر الصوت والمروحة فنعطيها كذلك من اللغة. أما هم لا، ما عندهم هذا الترتيب. هم الآن يكتبون ديوانهم أو نقول مدوناتهم، أرشيف مدوناتهم باللغة العربية. تقول كيف إنجليز يكتبون باللغة العربية؟ لما؟ يقولون لأن اللغة العربية هي التي ستبقى ثابتة راسخة بعد 50 سنة، أما لغتنا ستنتهي. فنحن نتعلم العربية ونجعل من يتعلمها، ثم بعد 50 سنة نأتيه ليترجم لنا من العربية إلى لغتنا الجديدة التي ستأتي بعد 50 سنة. هؤلاء أعداء الإسلام يكتبون بالعربية، فكيف نحن؟ هذه حاله. شكرا لكم. تفضل. نعم. كما نستفيد من كتب العربية، فيمكن أن نستفيد من كتب تفسير بالعربية مثل صفة التفاسير وجلالين بالعربية مكان الأردية. كما نستفيد من الكتب العربية. بلا شك. أنا استغربت السؤال في الحقيقة، سامحوني على هذا الاستغراب، أنا استغربت السؤال. طيب هذا بلا شك نقول بلا ريب بلا ارتياب لابد أن تقرأ كل علوم الشريعة بالعربية بلا شك. أنتم تعلمون جيدا أن هناك اصطلاح يسمى الاصطلاح، اصطلاح الفقهاء، اصطلاح المحدثين، اصطلاح المفسرين، كل لهم اصطلاحه. هذا اللي يسمى الأسلوب العلمي، أساليب الأدب، أساليب البلاغة 3.
ذكرتها آنفا: الأسلوب الأدبي والأسلوب الخطابي والأسلوب العلمي. الأسلوب العلمي بليغ، أسلوب المفسرين وأسلوب الفقهاء وأسلوب المحدثين في علوم الحديث ومصطلح الحديث وأسلوب الأصوليين، هذا من البلاغة، من اللغة أصلا، جزء لا يتجزأ من اللغة بلا شك. فهمت المسألة؟ والأسلوب الأدبي يدخل فيه ما ذكرناه ما يتعلق، لكن أنت ستكتب في التفسير، ستكتب في الحديث في شرحه بالعربية، فأسلوبك يكون بليغا، كذلك داخل في الكتابة كيف تكون كاتبا، نفس الشيء. فهمتم المسألة؟ هذا هو واضح. شيخ سؤال آخر. نحن تابع لوفاق المدارس العربية، وفي الوفاق هناك كتب تدرس مثل مقامات للحريري، وكذلك في الأبيات نحن نقرأ المتنبي والحماسة وهذا وكل هذا، وكذلك المعلقات. يعني طلبتنا يظنون، وكذلك الأساتذة أحيانا يقولون هذا نقرأ حتى نعرف الأدب ونكتب مثله. وكم من الطلبة رأيت عندما كنت طالبا هم عندما يكتبون الموضوع يقلدون المقامات. فما السبيل الأوسط وماذا ينبغي أن نفعل؟ سؤال طيب إن شاء الله، وحقيقة في محله. انظروا، لا بد نقول أول شيء لا بد من دراسة كما ذكرنا نصوص الأدباء الأقدمين كمقامات الحريري ومقامات الهمداني، ديوان الحماسة الصغرى والكبرى، لكن هنا مشهورة الكبرى، وكذلك ديوان المتنبي. نأخذ قصائد إذن شعرا ونثرا، وكذلك من نفحة العرب، هذا كله لا بد أن نقرأه. لكن كما قلت لكم نأخذ منه طيب مع تقليدنا لأدباء العصر، ثم كما قلنا لعله ينشأ طالب وكاتب يستحسن ألفاظ وتعبيرات يوظفها فيستحسنها من بعده الأدباء. لكن التقليد لما في المقامات وكذا، كما قلت لكم أنت تخاطب، لن تكون بليغا، تخاطب عصرك بلغة هم لا يفهمونها. طيب لا يفهمونها. فهمتم المسألة جيدا؟ إنما أنت تدرس مقامات الحريري وغيرها من كتب الأقدمين لتتعلم الأدب، وهذا يذكرني بأركان الأدب الأربعة، ولابد على طالب أن يقرأها ليتمكن في اللغة. هذا الأدب القديم لابد منه. أركان الأدب الأربعة هي البيان والتبيين للجاحظ، وأدب الكتاب لابن قتيبة الدينوري، والأمان لأبي علي القالي، والكامل في اللغة والأدب للمبرد الأزدي. هذه إذا سلك أحد ما هي أركان الأدب الأربعة، هذه أركان الأدب الأربعة. الذي لا يعرفها هذا لا علاقة له بالأدب أصلا. إذا قال لك أنا أديب، أو سمعت فلان يقول الأديب الألمعي الأريب، قل له ما هي أركان الأدب الأربعة. إذا ما أجاب فإن ألقاب لا قيمة لها. طيب هذا مشهور لأنه شيء هذا يعني أشهر من نار على علم، العلم بأن جبل. فهمتم؟ أركان الأدب الأربعة، فلا بد من مطالعتها بالتأني، طيب، وفهم لما فيها من النثر والشعر والبلاغة التي أنت إن شاء الله تستعملها بعد مطالعتك لأدباء عصرك في تكوين أسلوبك الخاص في الكتابة وحتى في الكلام كذلك. نعم هذا هو. فهذه الكتب لا بد من قراءتها، لا نقول لا، فقه المدارس أحسن في ذلك، ومقامات تدرس الحمد لله في كل عالم الإسلام، مقامات الحرير. طيب ديوان المتنبي مشهور، نحن درسنا، أنا درست عند يعني قصائد، منها درست قصيدة كاملة بتحليل بلاغي أدبي عند أستاذنا من الأزهر الشريف. طيب هذا هو. فتدرس، ليس أمرا غريبا عن المجال الأدبي والعلم، لكن لابد أن نفهم كما فهمتكم لما نحن ندرس عن أدباء العصر ولماذا ندرس الأدب القديم بأمر ما. نعم، والحمد لله رب العالمين، والحمد لله رب العالمين. كرمكم الله عز وجل. ها؟ أنت تدعو لا دعاء. هذه محاضرة لا تحتاج، نقول إنما نقول كفارة المجلس. شكرا. سؤال. نعم الآن تستيقظ. كنت نايم؟ سريع، انتهى وقته. هذا
سؤال حول المطالعة الخارجية. يعني قد اختار علماؤنا الكبار هذا نساب الوفاق، لكن نحن لا نجد الأوقات التي نطالع الكتب الخارجية. ما هو أساليبها؟ بارك الله فيك على سؤالك هذا. أنا كذلك أستغرب سؤالك هذا كما استغربت من قبل. طالب العلم عنده الوقت، كيف ليس عنده وقت؟ طيب نعم، عندك المذاكرة والمراجعة في أوقات معروفة، مثلا بعد الظهر إن كانت الدراسة يعني قبل الظهر، وإن كانت بعد الظهر في كثير من المدارس، فعندك بعد المغرب وبعد العشاء عندك المراجعة والمطالعة. ما زاد على ذلك في غرفتك عندك وقت المطالعة. طيب من طلب العلا سهر الليالي، يغوص البحر من طلب اللآلي. أنا أحدثك بما يعني بتجربتي. طلب العلم هكذا وكذلك بقراءتي في سير الأئمة، في كتاب السير أعلام النبلاء للإمام الذهبي، وتاريخ الإسلام للإمام الذهبي، وكذلك كتب في تراجم الأئمة والعلماء. كان عندهم الوقت، كانوا يطالعون. طيب في الليل وقت كما تقوم الليل طالع كذلك. ثم كذلك العطل، يوم الخميس ماذا تفعل؟ أنا أستغرب أنا. يوم الخميس مساء ماذا تفعل؟ يوم الجمعة. هذه أوقات المطالعة الزائدة الخارجة عن المنهج الدراسي. فأنت أبذل وسعك وجدك، لا تجعل زمن طلبك للعلم زمن النوم والغفلة. طيب إنما العطلة غنيمة. تعلمون أنا أرغب الطلبة في الجامعة البنورية، أقول لهم العطلة غنيمة. حتى إننا في عطلة عيد الأضحى، طيب، وفي عطلة هذا حتى رمضان ما دمت موجودا، عندنا طلبة بالترغيب عندهم نهم الدراسة والمطالعة، فتجدهم في مكتب مفتوحة. وكذلك نقوم بدروس مختلفة في المنطق، في العقيدة، في النحو، في الصرف كذلك لمية الأفعال ابن مالك رحمة الله عليه. طيب في الفقه كذلك نجعل حلقات بعد الفجر، بعد الظهر، بعد المغرب، بعد العشاء، يجلسون ما شاء الله ويحضرون يواظبون. ليس فيها لا امتحان ولا درجات ولا شيء، فقط طلب العلم بركة. حتى إن الطلاب يقولون هذه الحلقات العلمية الزائدة يا أستاذ، هذه نرى فيها نور وبركة عجيبة. طيب لأنها لا علاقة لها بشيء، إلا نسأل الله سبحانه وتعالى أن يرزقنا الإخلاص واستحضار القلب والإخلاص والنية إن شاء الله. والله الحمد لله رب العالمين. الله يبارك فيكم. جزاكم الله. سلامكم الله عز وجل. شكرا لكم. نستأذن.